شركة نسر الشرق لماكينات وخامات التعبئة والتغليف. معكم مهندس حماد الصنباطي من شركة نسر الشرق. النهارده بنقول لكم ماكينة لحام أكياس موديل 303 نسر باك. المكنة شغالة على كهرباء البيت العادية 220 فولت. المكنة تلحم جميع أنواع خامات البلاستيك وجميع أنواع الأكياس. الماكينة لحام رأسي موديل 303 نسر باك. هنجرب الأكياس دلوقتي. الماكينة دي في منها نوعين، في منها النوع الأفقي ومنها النوع الرأسي. النوع الرأسي عشان خاطر لو بنعبي سوائل حاجة زي كده، زيوت أو عصائر أو أي حاجة، الكيس ما بيفتحش بعد اللحام. بحط الكيس كده وممكن اسيب الكيس كمان يتحرك على السير اهو زي ما انا شايف كده، واسيب الكيس لو وقع اهو. لو انا جيت على الكيس كده اهو، الكيس مفيش اي تسريب خالص اهو كده او كده، ولو انا حتى رميته على الارض اهو مفيش فيه اي حاجه خالص. اهو زي ما قلنا اللحام قوي ما بيتفتحش. ماكينه موديل 303 نسر باك. زي ما قلنا المكنه سهله جدا وبسيطه في شغلها، مجرد ما انا احط الكيس كده واسيبه هو بيتحرك على السير، وبسيبه واشوف الاكياس اللي بعد كده. والمكنه شغاله على كهرباء البيت العاديه، بقدر اظبط درجه الحراره على حسب درجه وخامه الكيس اللي موجوده معايا. او زي ما شفنا الكيس اهو، الكيس مفيش فيه اي تسريب خالص او ما بيحصلوش اي حاجه. ماكينة لحام أكياس رأسي موديل 303 نسر باك، مقدمة لكم من شركة نسر الشرق لماكينات وخامات التعبئة والتغليف.